السلام الصحيبات، كي دايرات؟ هانيات على خير. اول حاجة من هذا المنبر راني كنبارك لكم جميعا كبارا وصغارا، نساء ورجالا. مبروك علينا هاد كاس العالم والخير مازال قدام. مبروك علينا وعلى سيدنا وعاش الملك. ايوا تعالوا تعالوا لالياتي، راني اليوم جبت لكم catalogue occasion للخميس المقبل 23 اكتوبر، 23 اكتوبر. بسم الله على بركة الله. اول حاجة غيجيبوا هاد ال air fryer، ال air fryer الصحيبه، ال friteuse بدون زيت، la marque كنز، 10 لتر الصحيبات. شوفي راه داروا فيها تخفيض 4000 ريال، 200 درهم، داروا لها 700 درهم، كانت دايرة 900 درهم الصحيبه، 10 لتر، la marque كنز، ها هي قدامك. ولا لياتي غيجيبوا هاد المولات ديال الكيك وداك الشيء، شوفوا ديال الكرانيت تا هما فيهم تخفيض، ناقصين فيهم 20 درهم، داروا لهم 70 درهم الصحيبه. شتي كاين هاد الموديل هذا، هاد المستطيل غادي يجيبوه على مزويناتو ديال الكرانيت، هما راه كيجيبوا الالوان. شوفوا الصحيبه، بقى ليا نعطيكم المقادير ديال هاد الكيكه، دابا نسول لكم عليها. هاتي اللي بغيتي تراسي فيها الصحيبة، السفه، ال glace، الروز مسلوق وسط هذيك ال salade اللي كنديروا الكبيره، هذيك ال salade ديال الضيافة. ولا لياتي ثاني غادي يجيبوا هاد ال moule هذا الدائري هذا داير 20 درهم. شوف الصحيبه، هو هذا، وكاين هذا ديال 12 ديال الكيك وداك الشيء حتى هو داير 20 درهم. شوف راه داروا فيه تخفيض، قال لك داروا فيه تخفيض 10 دراهم، كانوا دايرين 30 هاد جوج. ايوا هذه خاصها تعطينا la recette ديال هذا الكيك، تا ماشي الكيك هذاك ال madeleine صحيبه. ولا لياتي غادي يجيبوا ثاني هاد الكويسات، راه فايتين جابوهم occasion، راه شاركاهم معاكم.